أطول ممشى في العالم يقع في أفضل بقعة في العالم، هنا في المشاعر المقدسة. هذا الطريق الذي تشاهدونه هو الذي يصل من عرفات إلى المسجد الحرام، فيمر على مزدلفة وعلى مشعر منى ثم يصل إلى المسجد الحرام. هذا الطريق المرصوف به جميع الخدمات التي يحتاجها الذي يمشي في هذا الطريق. ومن يمشي في هذا الطريق هم وفد الله ووفد الرحمن، حينما ينطلقون في أيام الحج ملبين مكبرين مهللين يسيرون في هذا الطريق. نلاحظ هذا الطريق أعمدة رذاذ الماء، المياه المبردة، المقاعد على طرفي الطريق، دورات المياه. يمتد هذا الطريق 22 كيلو متر